السلام عليكم. هقول لك على حركة قليلة تمنع بلاوي كتيرة لما تجيب جرو جديد. طبعا بعد ما هتجيب الجرو وبعد ما هتبدأ تعمل سيستم الحمام بقى وفين هتحطه ومكان الاحتواء بتاعه هيبقى فين وهيعمل حمامه فين وكل الكلام ده، هتروح تجيب ليش صغير خالص بتاع الجراوي ده اللي هو الرفاع ده ابو 50 جنيه، ده اللي هو بيبقى رفيع كده، وليش صغير وفي ارخص من كده كمان وحسب حجم كلبك طبعا، بس المهم يبقى ليش رفيع كده صغير خالص، طوله ما يتعداش المتر، يعني مش حاجه كبيره ولا حاجه. وهتجيب برضو طوق خفيف خالص وتبدا تعود كلبك على الطوق والليش بالاكل او بالراحه او كده. لو كلبك اعتاد من الاول مفيش مشكله، لو كلبك قلق منهم شويه عوده عليهم بالاكل. المهم كلبك اتعود خلاص ان يبقى فيه طوق وليش في رقبته، هتبدا تخش على المرحله اللي بعديها. المرحله اللي بعديها دي مخصصه للاماكن اللي انت مش عايز كلبك يتشقى فيها. يعني الاوقات اللي انت بتبقى قاعد مع كلبك في اماكن في البيت او بره البيت او حوالين البيت او ايا كان، مش مسموح للكلب يتشقى فيها او انت بتخطط ان الاماكن دي مش عايزه يبقى بيتشقى فيها، هتبدا تلبسه الطوق والليش وتسيبه يمشي يتحرك كده حواليك مفيش مشكله. ومع الطوق والليش طبعا هتشتري حاجه مهمه جدا، تريت باوتش، او انت تعملها اللي هي شنطه مكافئات، شنطه صغيره كده بتحط فيها شويه مكافئات. وطبعا لازم تختار مكافئات تناسب الكلب والكلب بيحبها والكلام ده كله. وتبدا معاك الاسلحه الثلاثه بتوعك المهمين جدا، الطوق والليش وشنطه المكافئات، وتبدا تتمشى ورا الكلب. بدا يتشقى ويتنطط والكلام ده كله، هتبدا تشتت انتباهه وتناديله وتديله اوردر بسيط وتديله اكل. مره ورا التانيه هتسحله او هتاخد دماغه في حصه تدريبيه. طيب ما سمعش كلامك والكلام ده كله، هتروح بكل صمت وبكل هدوء هتجيبه من الليش. وهنا خلي بالك ما تروحش تجيبه من الطوق من قفاه، لان الحركه دي بتضايق الكلاب وبتعمل عندهم تاثيرات سيئه بعد كده، او انك انت تروح تمسكه من جسمه او تزقه او الكلام ده كله. لا، هو من الليش بكل هدوء، وتبدا تتمشى بيه شويه في المكان اللي انت فيه بالراحه، وتبدا تطلع اكل وتاكله. هتبدا هنا تعوده ان كل مره احنا هنطلب منك ما تتشقاش مثلا، بالراحه خالص وهتتشقى وكده، هنبدا نهدى ونخش في المود بتاع الهدوء. زائد ان انت طبعا ممكن من الاول قبل ما تحس ان هو هيتشقى تبدا تهديه وكده. دي نقطه. تاني حاجه هتبدا عشان التغريب والكلام ده كله، عينك على كلبك، والتريت باوتش هنا السلاح الامثل للموضوع ده. معاك اكل ومعاك مكافئات، فكلبك مثلا حط بوزه على سلك معين مثلا، فانت تبدا تشتت انتباهه، هو هيبص لك، تبدا تديله مكافاه. تمام، من كل سكوت. طبعا ممكن تحط كلمه زي ليفت بعد كده او الكلام ده، بس انا بكلمك في الموضوع البيزك يعني او الحاجه الاساسيه. هيمسك شراب معين او قماشه معينه او فوطه معينه او حاجه معينه او كنبه معينه انت مش عايزه يمسكها، هتبدا تعمل صوت اللي هو المنع يعني، الكلام ده كله. وما تبداش بقى تزق وتعمل بق والكلام ده، الاساليب دي يعني بتنفع مع كلاب بس مش مع كل الكلاب، بل بالعكس بتعمل مشاكل بعد كده. هتبدا تشتت انتباهه، تبدا تكافئه، تشتت انتباهه وتكافئه، هتفضل ماشي وراه كده لحد ما سبحان الله مع الوقت، ودي طبيعه عند الكلاب، هتكتشف حاجه غريبه جدا. هتكتشف ان الكلب سايبه من الحاجات دي من نفسه، يعني انت مش ماشي وراه عمال تطلب ان هو يسيبها وكده. ودي جربوها مع كلابكم، خصوصا الكلاب الصغيره، هتكتشفوا ان الموضوع ده عامل زي السحر بالظبط، سبحان الله يعني. طيب شتته على حاجه وطنشني، اروح اجيبه من الليش، تمام، واكافئه برده مفيش مشكله، لحد ما مخه يفهم ان سايباني للحاجه دي مجزيه اكتر من ان انا امسك الحاجه دي والكلام ده كله. طبعا لازم خلال العمليه دي كلها يبقى في رقابه على الكلب، وما تسيبوش في اماكن ينفع يخرب فيها حاجات وهو صغير بالذات في الاول، عشان ما يحصلش مصيبه او يأذي نفسه او يأذي لك حاجه او يبوظ لك حاجه فانت تتضايق منه والكلام ده كله. طيب مقابل ما احنا خلينا الكلب ما بيبقاش شقي في اماكن معينه وبنهديه في اماكن معينه وبنطلب منه هدوء في اماكن معينه عن طريق الكلام اللي انا قلته، زائد طبعا بعد كده التدريبات والحركات والاوامر الاساسيه والكلام ده كله. مقابل ده احنا من ناحيه تانية بنحتاج ان احنا نعمل له مخرج للشقاوه، بمعنى ان احنا لازم يبقى في اماكن تانية مسموح له فيها الشقاوه، فبالتالي الكلب يبقى فاهم ان انا من ناحيه لما ببقى هادي في الاماكن دي احسن بكتير والكلام ده كله، وبيتجبل على كده وبيتعود على كده من ناحيه، ومن ناحيه تانية ان انا عندي مخرج للشقاوه والكلام ده كله. بس كده جرب مع كلبك الكلام ده، خصوصا لو انت مالك كلب جديد. الموضوع بسيط والله العظيم يا جماعه، بيحتاج بس صبر وهدوء وفرجه على الكلب ورقابه، واحده واحده بدون حزق وبدون شده وبدون استعجال. بس كده، السلام عليكم.